مرحبا، كيفكم؟ تمام؟ انا اسمي بتعرفيني؟ كيفك؟ انا بنزل على بيروت بس كرمال التقى فيك. على راسي والله، تشرفت بمعرفتك. طب تسمحوا لي اخذ لكم كم صورة؟ اكيد، ما بيأثر. ما بيأثر؟ ما انا صراحة خجلت. ف يعني بتحب تتابعيني يعني وكيف؟ بس بحضر كل الفيديوهات. على راسي والله، تشرفت بمعرفتك. طب يلا صوركم صورة هيك مع بعض. بتشبهوا بعض على فكرة. رفقة انتو؟ كثير حلوة. اخوة. اخوة؟ شو الاسم؟ يومي. يومي. قربي معي شوية يومي. جاي لورا. wow كثير حلوة هاي، ما شاء الله عنك. ولون عيونك كثير حلو. بدي احاول اخذ لون عيونك. حطي ايدك هيك على شعرك من هون هالميلة. فتحي عيونك بعد شوي. يعني لون عيونك وانت كلك بتجنني. بدي اعمل لك بعد صور عفويات. انت كثير بتجنني.